السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة عبد المغيث. 3 وصفات للكحة والبرد والرشح والسعال وضيق التنفس وتقوية المناعة. وصفات اللي غادي يحميكم طيلة فصل البرد والشتاء، وكذلك غادي يقويو عندكم المناعة ديال الجسم ديالكم. غادي يخليو الجسم ديالكم داخليا سخون، والو ما تاخدوش كيف ما تنقولوا، والو ما تلبسوش، والو ما تاخدوش الكاب ديالكم معاكم اولا الشعر ولا طاقيه. هنا كيف ما كتشوفوا معايا حاله الشلل راه فازقه، واختكم راه غير مصيفه. والسر راجع لهاد الوصفات الطبيعيه اللي كنستعملهم بالنسبه ليا وبالنسبه لوليداتي. واحد الاخت قالت لي اشنو ممكن ناخذ في البرد. هاد الاخت قالت لي اشنو ممكن ناخذ في البرد اولا كمشروبات خلال فصل البرد وخلال فصل الشتاء. هذا الشيء علاش قلت غادي ندير هذا الفيديو، نعطيكم مجموعه ديال المكونات اللي ممكن انكم تعتمدوها. واللي اولها الفول ما تحقروش. الفول راه كيسد لينا الجعابي ديال الرئه اولا دوك القصبات الهوائيه اللي كيكون فيهم التهاب، كيحيدهم، كينظف لينا بشكل كبير القصبات الهوائيه ديالنا وكيحيد منها هذاك البلغم. هذه من جهه. من جهه اخرى بالنسبه الفول، الطريقه ديال الاستعمال ديالو الصحيحه هي كتشديه كترطبيه في الماء، وديال بعدا كتغسليه قبل، كترطبيه في الماء وكتغسليه، تضيفي معاه 5 حتى ل 7 حتى ل 8 ديال الفصوص ديال الثوم اللي كيكون احمر، وكتخليه في الماء. كتضيفي معاه شويه ديال الشونيه اولا السودانيه الحاره، راه كتلعب دور كبير تدفئه وتقويه المناعه ديال الجسم. كنزيدو معاه شويه ديال الزنجبيل سكينجبير، وكنضيفو شويه ديال التحميره والكمون اللي كيكون حبوب بكميه كثيره، يعني ماشي شويه وماشي مطحون، انما كتنقيه وكترميه هكا كنحبوب. كتضيفي عليه الماء، كتخلي حتى كطلع الكشكوشه، كتحيدي هذيك الرغوه، ومن بعد ديال كطيبيه. الوقت وهو كيطيب كتحاولي انك تاخدي واحد المغرف وكتبداي كتمعسي في هذاك الفول بهذيك المغرفه كامله. كتضيفي معاه في الاخر زيت الزيتون وكتحطيه اولا كتخليه واحد المده، عاد كضربيه غير 2 ضربات بالميكسور غير باش يتفتت هذاك الكمون شويه اللي درنا حبوب، ما يعني ما كطحنيش منيل، كتخليه هكا كين قابط في راسو. ومن بعد كتخليه واحد المده ديال تقريبا نص ساعه ولا ساعه، كتعاودي تسخنيه وكتقدميه وكتحطيه من بين اروع واحسن وافضل المكونات او الوصفات اللي ممكن انكم تعتمدوا في هذا البرد. غير هو بالنسبه للناس اللي عندهم الحساسيه وعندهم الربو وعندهم ضيق التنفس، كياخذوا الدروه ديال الجمل يذوبوها ويديروها في واحد القرعه، من بعد ما تبرد ويصفيوها يديروها في واحد القرعه ويخليوها محلوله تتبرد تماما. ومن بعد كتولي كتاخدي ملعقه صغيره منها وكديريها في الزلافه ديالك وهي مازال سخونه، وكتخلطيها هاديه. واخا تكوني كيف ما كنتي ما كتبقاش نهائيا عندك مشكل ديال الكحه او السعال او ضيق التنفس. عندنا كذلك وصفه اخرى حتى هي من بين احسن الوصفات، هي كتاخدي الزعتر او زعتره اللي لقيتي، غير هو زعتره كتكون شويه حاره، كنشدوها ونغسلوها مزيان. كناخذ واحد نصف لتر من الحليب نوضعوا فيه هاد الزعتره ونفيضوها المره الاولى ونطفيو المره الثانيه ونطفيو المره الثالثه ديال 3 ديال المرات. ومن بعد كنغطيو هاد الخليط ديالنا نخليوه جانبا، نعاودو نسخنوه ونقدموه اولا نشربوه في المساء مع معلقه ديال العسل الحر. من الافضل انه يكون العسل اما ديال الزعتر ولا ديال الكاليبتوس، هذا دائما كنصحكم به، وتتشربوها وكتدفاو وكتنسوا. عندنا كذلك مشروب اخر اللي رائع بالنسبه للناس اللي عندهم الكحه
والرشح والسعال. غادي ناخدو حبة الهيل وما تستهنوش بها، راه كتدفي الجسم، مهمة بالنسبة للقولون العصبي والجهاز الهضمي، بحيث اننا كناخدو هاد الحبة ديال الهيل ديال كنديروها مع الروز، كديريها مع الكب، كديرها في المشروبات ديالك. ولكن الا بغيتي تاخديها كمشروب علاجي كناخدو هاد حبه الهيل كنزيدو عليها عويدات ديال القرفه اللي كتكون بلديه، حكه ديال الزنجبيل اللي كيكون خضر، ماء طيب غليان جيدا، وتغطي هذا المشروب. من بعد في الليل كتجيبيه وكتعاودي ديريه في واحد الكاسرول، كتعاودي كتلقاي اللون ديالو طلق وتغير، كديري في واحد الكاسرول، ومن بعد كتعاودي تدفيه وكتبداي كتصفيه، وكتاخدي ملعقه من العسل اللي تيكون، كتاخدي ملعقه من العسل الحر، وكتاخدي ملعقه من حبوب اللقاح، وتخلطي هاد المكونات جيدا وتناوليهم او تشربيهم في المساء. هذه من بين احسن المشروبات. غير بالنسبه لهذه كديريها مره في الاسبوع راه كافيه، لانها راه غتولي الجسم ديالك كامل عرقان، الجسم ديالك كامل حراره، واخا تكون تبشته خيط من السماء. هنا هي وصفه ثانيه اكيد دائما بزيت الزيتون. كناخذوا الثومه كنشدوها وكنقليوها في واحد المقيله، وحتى الاخر وكنضيفوا عليها زيت الزيتون، وهذاك القرعه كنشدوا هذا زيت الزيتون كنديروه فيها ونخليوها تخمر. ملي كنقول هذا الثومه تخمر يعني ما تحليش عليها بالمره، ديريها مكان مظلم ودوري عليها واحد البلاستيكه اللي كتكون كحله، ونخليوها تطلق مزيان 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 مزيان. بالنسبه لهاد الزيت ديال الثومه كنبداو كنستعملوه في الاكل ديالنا. درتي مثلا خبيزه اولا بقوله كديري فيها، بغيتي ديري مثلا بصاره كديري فيها، بغيتي شدي واحد الكحبه في الليل وبدا كيكحب وتوقف وليتي خاصك ضروري تمشي ديري الاكسجين، كتشدي هاد الزيت وكتخلطيه مع ملعقه من العسل، لان هي بوحديتها راه كطيح لاتونسيون في اتونسيون. دونك هنايا كنشدو هاد الزيت كنخلطوه مع العسل الحر واحد المعلقه منه، وكنتناولوها اولا السكر الثقيل اللي كيرطب لينا بشكل كبير القصبات الهوائيه ديالنا. كنخلطوهم مزيان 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 تيولي شكل الكريمه، وكتناولوها في الليل. هذه دائما خصها تكون عندك على قبل وليداتك، راه ما تيتبقاش عندهم الكحه بالمره. كذلك هنايا من بين الوصفات اللي جد مهمه ودائما بزيت الزيتون، هي غادي تشدي الثومه تسلقيها هاد المره، غير على شرط انها تكون ثومه حمراء. كنسلقوها مزيان، كنصفيوها، كنقشروها اولا كنمعكوها، ومن بعد كنشدو كنضيفوا عليها ملعقه من السكر كلاصي كبيره وملعقه ديال زيت الزيتون، نخلطوها تولي عندنا بحال الشكل ديال بودره. غادي نتناولوها اولا نسرطوها هكاكين بدون ما نشربوا من وراها الماء. هذه العمليه راها مهمه، يعني ما تشربيش الماء من وراها بالمره. وهنا غادي ناخذ وصفه اخرى حتى هي كتنفع بالنسبه للناس اللي تكون عندهم الكحه كثره اولا كيخافوا من مشكل ديال البرد اولا كيمرضوا في البرد بزاف. غادي نشدو تيفاء اولا حب رشاد نطحنوه نص طحنه، مثلا خديتي 4 كاس ديال التيفاء غادي تزيدي عليه نص كاس ديال بودر الكتان اولا ديال زريعه الكتان. نطحنوا هاد المكونات مغيت نديرهم في واحد القرعه، وغادي نبقاو نستعملوهم. كتولي الوقت اللي كتبغي تنسي كتهزي هدامه مزيانه حتى بالنسبه لهشاشه العظام ونقص فيتامين د. كنشدو معلقه كبيره كنديروها في كاس ديال الحليب فايض يعني سخون، ونخلطو نتسناوها حتى دوز لينا اولا تخرج لينا هذاك الرغا ديالها، ومن بعد نتناولوه ونشربوه مع ملعقه ديال العسل. وصلنا للنهايه ديال الحلقه ديالنا. ما بقى ليا الا نودعكم، واخا باقا شويه الطريق قدامي، ولكن ما بقى لي الا نودعكم على امل اللقاء بكم في حلقات اخرى، فيديوهات اخرى. شكرا خاص على المتابعه.